جميع الشناقه تكايسوا على المواطن البسيط، حيت المواطن البسيط راه هو اللي تيجي للاسواق. اما الناس اللي شوية مسك عليها الله راه تدير à part téléphone تتقضي الغرض. واش راه كاين باش ما بغا يقضي، كاين من المليون حتى ل 50,000. انا راه تندوي على المسكين بحالي بحالو انا، حيت المسكين راه هو اللي معمر لنا الاسواق. النور من السوق اربعاء بن عامر، اقليم قلعه السراغنة. تصوير الاخوان راه في تاريخ 8/4/2026. اجوا ان شاء الله تسوقوا مع اخوكم يوسف مجيد. ما تنساوناش ب les likes ديالكم، جزاكم الله خيرا. وراه الشيوه تبارك الله كطيح. اجوا نتعرفوا على الاثمنه اللي كاينه في السوق الاربعاء بن عامر، وتحياتي للجميع والله يسهل على كل واحد. بخير، لاباس عليك؟ شحال عطاوك في هذا الخير؟ وهادو عطاونا فيهم هاد الخمسة هادو، هذا ما معاهمش. هذا ما معاهمش هذا. عطاونا فيهم 77 و200. و200. و200 ريال. و200. مازال ما بعتيش؟ مازال ما سخرنا مازال. ياك؟ 77 و200 ريال. 77 و200. كي داير السوق اليوم؟ السوق زين ما خير موجود. وزين الحمد لله. والثمن؟ الثمن مناسب، الثمن. الثمن مناسب ياك؟ ماشي مشكل. بالنسبة للدرويش ثمن مناسب ولا غير؟ واش راه كاين باش ما بغا يقضي، كاين من المليون حتى ل 50,000. من 50,000 ريال حتى المليون. المليون. حتى 10,000 درهم. كل واحد ويمشي على قد. كل يمشي على قد. الحمد لله. كل شيء كاين، كل شيء واجد الحمد لله. هادو قلت لي المعطق. هادو عطاونا، هادو جناهم من الدار، هاد الكسيبه ديالنا جناها من الدار. عطاونا فيهم اللي ثابتة دابا 77 و200. و200 ريال، 77 و200 ريال راه كسيبه ديالو الاخوان. والسوق؟ السوق ما بيش. ما بيش. وفيه السوق، فيه كل شيء، السوق زين تبارك الله، ما خاسر فيه والو. خير موجود. خير موجود، كل باب عنده عندك، من قلت لك من 50,000 العيد حتى المليون. حتى المليون. حتى المليون. كل واحد يجي يمشي على قده. صباح مبروك. الله يبارك فيك. مزيان. الله يحفظك. سمعتوا الشق؟ والحمد لله. خير هذا. تبارك الله الحمد لله، جات في الوقت ديالها الحمد لله. الحمد لله جات في الوقت. تبارك الله في الوقت ديالها الحمد لله. والله يعطينا شي عام زين، الله يكمل بخير وعلى خير. عام زين تبارك الله. مع شحال هاد الحوليات؟ اخويا هذه المشريه ديالها 58,000. 58 على 2900 درهم تبارك الله. 58 هذه سنة الحليب. سنة الحليب. ما عامراش؟ لا ما عامراش. ياك؟ هادي العيد. هادي العيد ياك. هادي العيد. 58,000 ريال الاخوان، 2900 درهم. القرقاع تبارك الله. اييه تبارك الله ما شاء الله. هذا الجمال. هذا دابا لتحسين النسيج. اييه تبارك الله. الانسان اللي غادي يديه الفحله تبارك الله. دم على جوج جوايه. القرن مزوق. اي القرن مزوق. الصندوق ديال الخروف تبارك الله. تبارك الله ما شاء الله. شحال يا يوسف؟ المشرى. قول لي المشرى. هذا ديته 70. 70,000 ريال. تبارك الله 3500 درهم. عطينك شي حاجة ديال الربح مازال؟ عطاوني 100 درهم ما قنعتنيش. عطيتك دابا 100 درهم على 72 بالرباح. بالرباح. بالرباح تبارك الله. وهذا؟ هذا راه ب 70 قال الواحد مشرى. 69,000 ريال على 3450 درهم. حتى هو راه فرخ مليح، شوف الراس المشرى ديالو الاخوان، القرن مزوق. اييه لا زين تبارك الله. الركابي لا زين تبارك الله. لا خروف تبارك الله ما شاء الله. خلي يوسف الرقم ديالك. مرحبا 06 06 30 30 76 76 04 04 92. سير الله يسر لك السي يوسف. الله يحفظك خويا يوسف. هذا عطينا فيه 96 ما بقاش. عاطينك 96 الصباح بكري دابا ما بقاش. ما بقاش. ولا عطاوك دابا 96 تبيع. ونبيعو. ياك. راك السابته. راك الساب. كيفاش؟ قلت لك السابته. كساب. راك الساب ياك. وهذا؟ هذا عطاونا فيه 60,000. 60,000 ريال. عطينا التفاصيل ديال السوق كاملة. السوق عيان ميت السوق. خير موجود ولكن السوق موجود باش ما بغى العياد يشري. السوق راه مدقدق. وبالنسبة للبيع والشراء شوية عيان. البيع والشراء كتشريها كتبقى تشوفي فيها. انت دابا قلت لي ساوموك بكري مع الصباح. في هذا شحال عطاوك فيه بكري؟ 96. دوك 96 دابا ما بقاش 96. وكون عطاوك دابا 96 تبيعي. نبيعوها ب 90. ب 90. ها هو 96 وعاد دابا باغي يبيعوها ب 90,000 ريال. شحال عطينك حتى الخير؟ 105 سي محمد. 105 ياك. 105. 105 تبارك الله. هذه دابا قرنيه هذه كتسمى. قرنيه. هذه قرنيه الاخوان تبارك الله. اييه 105 على 5250 درهم. على شي سومه، على سومه شي 52 ونص. ونص. 52 ونص. كي داير السوق اليوم؟ السوق زوين. خير موجود. خير موجود. ومع تبارك الله الحمد لله. زوينة الحمد لله. الله يحفظك. تبارك الله. 105 الاخوان، سوم 52 و500 ريال كل وحده تبارك الله. حوليات زوينات تبارك الله. هادو دابا الكسيبه ان شاء الله. الكسيبه. الكسيبه الناس اللي باغا تكسب ان شاء الله. الله يجيب لك التيسير ود عمي. ود عمي. ودروك اللي ثابتة عاطينا 67. 67 ياك، 3350 درهم. نقولوا لهم هادو. 72 بغينا فيهم. انت كتقول لهم 72000 ريال. بغينا فيهم اخويا. تبارك الله، كيطلب فيهم 72، 3600 الاخوان. تبارك الله، هادو ثنايا. واحد سنة الحليب. واحد سنة الحليب. وربعه ثنايا. وربعه ثنايا، هما كاينين خمسة الاخوان. تبارك الله، واحد اثنين وربعه سنة الحليب الخوت. داير السوق اليوم؟ واحد سنة الحليب وربعه ثنايا. اربعة ثنايا وواحد واحد سنة سنة الحليب. الحليب. عفوا، كي داير السوق اليوم؟ شوية السوق ناقص شوية، ثمن كريم بركه، ولكن السوق شوية عين. ياك. السوق ناقص شوية. سير الله يستر، السوق مع الشتا شوية مع السوق شوية. واش مع الشتا ولا شحال هادي؟ هاد الاربعة ديما فيها الثمن. ديما فيها الثمن. ديما فيها الثمن. ياك. واي. ولكن فيها بركة، فيها النقا. فيها النقا كاين. والثمن الله يجعل الله البركة. يجعل البركة. شحال عاطينك ولد عمي؟ عطينا 51 طعناهم 52. 52000 ريال. 52. هادو دابا كسيبه ولا مشرق؟ هذا شاري. حتى شاري. أي شاري. باغي تعاود البيع. شاري ب 50، عطاوني فيهم 7000 ريال، انا قطعتهم لهم ب 52. هما شحال من واحد هما؟ هما سبعة. هما سبعه، بحال عاطينك 50 درهم للبياسه. تبارك الله، هادو دابا ما يجيوش العيد هذا. امال هذا يعيدوا، هذاك يعيدوا. بحال هذا يعيد هذا الشيء دابا الكسيبه. الكسيبة، واه. هادو الكسيبه، بحال هذا راه يعيد هذا اللهم كبير. بارك. سير الله يسخر لك اولد عمي. شحال اولد عمي؟ عطينا 40. 40000 ريال. 40,000. تبارك الله، هادو دابا الكسيبه ان شاء الله. سيبه ولا العياد؟ ولا العياد، حتى العياد يديهم ياك. العياد يديهم. 42، 2100 درهم الاخوان. تبارك الله، شحال عندهم هادو من شهر دابا؟ هادو عندهم 6 شهور. 6 شهور ياك، 6 شهور الاخوان. تبارك الله، 42000 ريال. الله يجيب تيسير ولد عمي، الله يسخر لك. كي داير السوق اليوم؟ شوية. شوية ياك، شوية زاكي. دزاق ياك. الله يجيب لك التيسير ولد عمي. 2100 الاخوان، 42000 ريال. هذا جارين في السن هذا؟ هذا سنة الحليب، هذا اثنين. هذا سنان الحليب وهذا تني. تبارك الله، هذا تني الاخوان. التني مع شحال الثمن ديالو؟ هذا 130. 130، 6500 درهم. وهذا سنان الحليب؟ 115. 115، بحال 5750 درهم. تبارك الله. لا يطاو. هادو دابا الفحله ولا العيد ان شاء الله اللي غادي يديهم من عندك؟ هذا يخدم العيد وهذا يخدم الفحله والعيد. هذا العيد الاخوان، خدم الذبيحة، هذا الفحله والعيد. حتى فيه المواصفات تبارك الله، الدم على جوج جوايل كمامه ما شاء الله. سير الله يسخر لك اولد عمي، الله يستر. 130، 115 الاخوان. خير. والله الا الحمد لله. لاباس عليك؟ كل شيء. قلتي لي الخير موجود. خير موجود، خير موجود الحمد لله، كل شيء موجود، يعيط القوي الضعيف كل شيء. هادو دابا شحال الثمن ديالهم؟ 46 اللي عاطينا. 46. 46. 2300 درهم. اييه. اللي عاطين دابا. اللي عاطين. هادو دابا سنان الحليب هادو. سنان الحليب. قلتي لي قال خير موجود. خير موجود. والثمن؟ ثمن الناس كلها تمشي على قدرها. كلها يمشي على قده. كلها يمشي على قدره. سير الله يسخر لك اولد عمي. آمين. الله يجيب لك التيسير. انا الاخوان 2300 درهم الخوت. انا خير. انت دابا قلت لي حريفي وغتعاود فيهم البيع ان شاء الله. شاري ومتر. نشرا من هنا. ها؟ نشرا من هنا. لا، شاريها من القلعة. من القلعة. سير الله يجيب لك التيسير اولد عمي. السلام عليكم. بخير اسوق. كي داير؟ كي داير حمزة؟ ولا باس عليك؟ هاني. كلشي مزيان. الله يحفظك. سمعتي الشوق؟ والخير موجود معاه. مع الشوق. والله الا معاه، باقي الربيع خضر، باقي الزرع باقي يلا تيتمر. وجات في وقتها. وجات وقيتها. ايوا الحمد لله. راه قال لك الا جات في مارس وجات الخير باش تدرس، قال لك ولا جات في ابريل ها ما كيقول هذيك الكلمة وجد المطامر فاش دير. ولكن جات في اللاص. تبارك الله على صاحب جات في الكليخ. اللاص، جات كي في داير؟ اللاص. تبارك الله. هاني. شحال هذا؟ يا تبرعينا هذا العام في مكناس. ان شاء الله. شحال هادو الجوج؟ هذه. هي هذه شحال؟ هذه عطوني فيها 59. هذه 59000 ريال. شريتها مع خواتاتها. اييه. زوينة. هذه ديتها ب 54 و200. 54 و200. تبارك الله. العيد، هذه العيد. هذه العيد. هذه الكسيبه. هذيك الكسيبه. اييه. كي داير السوق اليوم طاليان؟ السوق اليوم انت تشوف بعينيك عاد تلقات وصافي. السوق شوية ما دايرش. السوق ما شهر 3 وشهر 2 دازوا واعرين. ياك. داز الخير موجود. دابا الربيع بدا يلوى، حتى بنادم تا هو لوى. تقولوا اي والله يسخرها ودي طالياني. وعندي هاد الستة هادو. هادو شحال هادو طالياني؟ هادو مشرا ديالهم، هادو كنا نديهم ب 48 47. بحال هاد الشيء. ودابا طالعت ب 42 و500. 42 و500 ريال. تبارك الله. لا لا. 2000 و 125 درهم. 2100 25 درهم. تبارك الله. سير الله يسر لك الطالياني. الله يحفظك يا صاحبنا. والدرويش ان شاء الله راه لا كل شيء يعيد، كل شيء يعيد، حيت العام اللي فات ما عيدوش، هذا العام يعيدوا ان شاء الله. نطلبوا الله. هذا العام ياكلوا شحيمات. اللي مولف بولفاف راه ما تيجي، وكله كيدي على قدره. هذاك الشيء اللي كاين. سير الله يسر لك الطاليان. الله يحفظك. تبارك الله. ما شحال عاطينك في هذا الخير؟ هاد الجهاد قلنا لهم 90. هادو 90000 ريال، هادو 4500 هادي. هذيك 43. هادي 43، هاد مصوفه. هذيك 54. 54، 2700. تبارك الله. هادي دابا اللي كطلب انت ولا اللي عاطين؟ هذا اللي كنبغي انايا. اللي بغيتي انت ياك. المرقد ديالو موضع من؟ ها وناس له. منين؟ وناس له. الوناس دا ياك. تبارك الله. كداير السوق اليوم؟ شوية. شوية مع الشتا دابا. شوية استغفر. شوية ياك. مرودن شوية. يا والله يسخر لك اولد عمي، الله يجيب التيسير. امين، الله يحفظك. والعزيز كي داير؟ بخير، لاباس عليك؟ الله يعني يكرمك. تبارك الله. هذا بدريين زينين تبارك الله. المليح. ياه، لا المليح. هادو دابا العيد ان شاء الله. شا خدموا العيد كل شيء هذا. ولا الكسيبه. الكسيبه كل شيء. ايام الاحسن اللي يديهم الكسيبه. تبارك مزيانين الله. شحال عاطي الولد عم؟ هادو خويا خديناهم. شحال المشرق؟ 164. 164. بحال سومتاش الواحد؟ بحال خاصهم 50 درهم على 50 درهم على 55 ياك، بثلاثة. تبارك الله تبارك الله. زينين زينين تبارك الله، ملاح اصل وزين تبارك الله. هادو دابا واكلين الربيع هادو. واه سارحين في الربيع. سارحين في الربيع تبارك الله. تخلي الرقم ديالك اللي بغاهم ان شاء الله من الاخوان. مرحبا. 06 زيد 18 زيد 48 زيد 40 زيد 72. كي داير السوق اليوم؟ مع الاجواء تاع الشتاء، مع الشتاء شوية ما داخله السلعة. ما داخله السلعة ياك. ما داخله السلعة. والثمن؟ الثمن كاين تبارك الله. كاين الثمن ياك. بالنسبة للانسان اللي يقول لك كاين الرخاء ولا هذاك راه لا، الرخاء ما كاينش الصراحة، الرخاء ما كاينش. الثمن راه ما طالع ما هابط. هذا هو اللي كاين.